Hallo, herzlich willkommen. Hallo, Sahlafikon. Unser Thema heute ist mit allem oder mit alles. Lama nishtiri döner. Hala. أكيد أنتم بتعرفوا يعني بتروحوا لمحل الدونر وبتكون دونر وأول سؤال بتكون كل شيء عليه يعني بتكون كل شيء مثلا بصل وسلطة بتكون كل شيء أو مو كل شيء وزلمة عادة ببرلين بيقول عادة بيقول مت أليس ولكن مع الأسف هذا غلط هذا غلط قواعديا ليش؟ لحظة يعني كلمة مت تطلب الداتيف حالة الداتيف حالة الداتيف ما في اس بآخر الكلمة أكيد بتعرفوا أو هلا رح تعرفوا هلا لازم يسأل زلمة mit allem اوكي بدنا ام لانه داتيف واذا انتم اشتريتوا دونر وزلمه سال mit alles اكيد يعني لو سمحتكم لازم تجاوبوا نعم يا mit allem bitte mit allem يعني mit alles غلط يعني مو حلو قولوا mit allem ماشي شكرا كثير للمتابعه فين دانك بس سبيتر تشيس